السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوتي بالله، تحية المساء والقي على مسمعكم. أسأل الله تعالى لكل من يشاهد يستمع إلي أن يكون بأحسن حال وبأريحية بال. هذا ما نرجوه من الله تعالى للجميع. ها نحن نودع أيام عيد الأضحى المبارك. نسأل الله تعالى أن يعيد هذه المناسبة العطرة على الجميع كل عام، والأعوام كلها بأمر الله تعالى تكون مسرات وأفراح وسعادة وسرور للجميع، وأمن وأمان لبلاد المسلمين أجمعين. المتحدث معكم أخوكم وائل حكيم، نزولا عن طلب أخ كريم، رجل متقدم العمر 68 عام، وقال: أخي أبو فؤاد، بالله عليك أنا أريد أن أعرض عليك هذه ألا وهو الرؤيا، وأرجو أن أجد منها ألا وهو التفسير. بارك الله فيك وعليك. يقول: أنا سبحان الله تعالى حجيت بيت الله تعالى. يقول: لا، حجيت بيت الله تعالى واعتمرت والحمد لله تعالى، والحمد لله لا عندي شيء أشتكي منه ولا شيء. أولادي متزوجون والبنات وكلهم سعداء في حياتهم، ونحن الآن دخلنا في العقد السابع، ونحن أشبه في المتقاعدين في البيوت، ونتطلع بأمر الله تعالى كيف نمضي حياتنا من حيث ألا وهو ما تبقى من العمر. هذا الأعمار بيد الله، من حيث الأذكار والتقرب من الناس بالأعمال الحسنة والخلق والأخلاق وقراءة القرآن والتسبيح، وهذا ما تبقى من العمر. الأعمار بيد الله يا أخي. نسأل الله تعالى أن يبارك في عمرك. آتي ما لديك. أبو إسماعيل، السيد أبو إسماعيل، الرجل ليس من بلاد الشام، إنما من مصر الحبيبة. السيد أبو إسماعيل قال لي: يا حكيم، أنا حقيقة لا أترك أي قناة إلا وأتصفح ما يدور في هذه القنوات، ومن ضمنها هكذا سبحان الله تعالى رأيت لك حلقة وهي بعنوان: كيف تختفي الهرر أيام الوقفة وما قبل ذلك، أيام العشر الأواخر. مجرد ما تكون قبل الوقفة بيوم تختفي كليا أكثر القطط الهرر من الشوارع. وذكرت أيها الحكيم أنكم يا أخوانا بالله، هل تحسبون أن القطط أو الهرر ليسوا من مخلوقات الله، ولا يزيدون ولا يصلون ويذهبون إلى بيت الله الحرام ويحجون؟ فحقيقة هذا الذي شدني أن أرسل لك تلك الرسالة، حيث رأيت رؤيا لا أعلم هل منها الفزع هل منها شيء. أسأل الله تعالى أن يعينك يا أبو فؤاد وتفسرها لنا. بارك الله فيك وعليك. يقول: أنا بعد هذه الرؤيا رأيت سبحان الله تعالى الطيور بكثرة. وعندما نقول الطيور الجوارح، الطيور الجوارح أي النسور والصقور، وهو لن يحدد، قال: إنما أراها شوف العين الطيور الجوارح، وهي تطوف حول بيت الله الحرام أي بالسماء، وهي دوران كامل تدور حول البيت. وأنا حقيقة الجوارح هي سبحان الله تعالى طيور يتشائم منها الكثر. وهي عندما نقول الحدأ، أمرنا حبيبنا رسول الله، الحدأ أي نوع من الصقور من هذه الطيور الجارحة يفضل قتلها، وهي أذية لا ما بعد أذية، وهذه علم الله تعالى. الآن هذه التفسير، ماذا لديك أخرى؟ قال لي: أبو فؤاد، لا تستعجل، هذه بداية حلقتي، أريد أن أبين لك ما هي قصة هذه الطيور الجوارح التي أراها تطوف فوق بيت الله الحرام بأعداد هائلة غطت الشمس. ويقول هذا الكلام تم عندما نقول في الليل، عندما بدأ الليل هكذا مع ظهور الفجر، انتهينا من النصف الأخير من الليل وبدأنا بصلاة الفجر، ويقول عند صلاة الفجر. وهذه الطيور بكثرة، والمصلين سبحان الله تعالى أغلبهم ينظرون إلى الأعلى، وغيروا بدل الكعبة ينظرون إلى هذا الشيء. هل منه تخوف؟ هل منه شيء فزع؟ ماذا يدلل وجود الطيور الجوارح فوق بيت الله الحرام وبكثرة وبأعداد هائلة وبأحجام متفاوتة، صغير وكبير، كل طيور جوارح. لا قال لا يوجد منهم أي شيء آخر، لا من حمام ولا من طيور ثانية، إنما هي كمان هي سبحان الله تمام. العين أصبحت مثل الزوم تقرب المسافة،
ونرى الطيور كلها أغلبها جوارح، ونريد تفسير لها. ولكن بعد ذلك يا حكيم، ما قصة ما رأته عيني أن الناس تسبح بالطين وهم غرقى ويخرجون هكذا من مستنقع من الطين ويستغيثون ويرفعون أيديهم يريدون النجاة من الوحل الطين؟ أفيدنا أفادك الله. هل هذا بنفس الليلة؟ قال لي قبلها بليلتين رأيت هذا الشيء، وهم سبحان الله تعالى الكم الهائل من البلد التي أعيش فيها. وعندما سبحان الله تعالى، لأنه هناك في البلد التي يعيش فيها منطقة صبخة وطين، وسبحان الله كالطينة المتحركة، ويقول الناس تخرج بأعداد هائلة من هذه الأماكن، من البركة المستنقع، هذا المكان الذي فيه من الطينة، ويستنجدون وكلهم كالعراة ويرفعون أيديهم، ولكن كلهم ملطخون بالطين. يا حكيم أفيدنا أفادك الله. بارك الله فيك وعليك. على بركة الله أخي أبو إسماعيل، حياك الله يا أخي الكريم أنت وغيرك المشاهدين. اللهم أعيننا وقدرنا على كلمة الحق، وإن شاء الله ما علمنا الله تعالى فيه من العلم القليل نتطرق للطيور بأمر الله تعالى. الآن الكلام هذا موجه للجميع. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا أحبتي يا أخوتي بالله، بارك الله فيكم. الكلام ما سوف أسرده عليكم ليس من باب خزعبلات، ولا أريد من أحد يعني التعليق على حلقتي بطريقة يعني استفزازية وفيها من الكلام الذي الحقيقة أنا كثرنا هكذا حذفتم، ولعدم يعني طريقة يعني إيصال الرد أو الانتقاد بطريقة مهذبة. ولكن نريد أن نبين ما علمنا الله تعالى فيه. من يأخذ بكلامي فليأخذ، من لا يأخذ يا أخي تحفظ في هذا الشيء بينه وبين نفسه. ويقول حال أبو فؤاد حال آلاف مؤلفة من يأتون بتحاليل ألا وهي الرؤيا والأحلام على طريقته الخاصة، ونقول ليست على طريقة الخاصة. يعني أمثل دور أنني يعني أحلل بالطريقة السليمة ألا وهي هكذا تحليل هذه الرؤيا، ولا أتصنع ولا شيء، ولكن ما علمنا الله تعالى فيه من العلم القليل. الآن نريد أن نرد على أخونا الحبيب أبو إسماعيل الذي قال ما قصة الطيور. الطيور سبحان الله تعالى مشهود لها تهاجر. الطيور المهاجرة في كثير من بلاد العالم، ونحن نخص في بلادنا الأردن، تأتي أسراب عديدة في هذه الأوقات سبحان الله من أفريقيا، وتجعل السماء مغطاة بهذه الأسراب الطويلة على مدى تأخذ وأنت تنظر لها وقت طويل، نصف ساعة، وهذه الأسراب تأتي من أفريقيا سبحان الله وتهاجر وتأتي إلى أماكن سبحان الله حيث الله أعد لها. هذه الأماكن تأخذ إجازة صيفية وتأتي إلى هذه الأماكن، بفلسطين بالذات بحيرات كثيرة وأماكن كثيرة وخصبة، وهنا يتم مجيء هذه الطيور للتزاوج والتفريخ والاستجمام في هذه الطبيعة. هكذا خلقها الله، طيور مهاجرة. الآن نقول لك يا أخي والكلام للجميع، بيت الله الحرام يختلف عن كل ما هو موجود على وجه الأرض. كل يأتي إلى هذا المكان. عندما تطرقت أنا الآن بداية كلامي، عندما تطرقت إلى الهرر، نعم، وليست الهرر لوحدها. سبحان الله تعالى كلنا مخلوقات، يعني مخلوقات كبشر كحيوانات كطيور، يعني مخلوقين، وفي كل مخلوق روح، وهي الروح التي بعثها الله في كل مخلوق مخلوقات الله، وجعلها روح من روحه سبحان الله تعالى. وكل يعلم أنه مخلوق ضعيف، ومن له مرجع له وهو الحق الذي خلقه وسيره ويجعله يطير. وسبحان الله من هن يأتون في مأكلهم من خلال الطيران مسافات طويلة وبعيدة، وأرزاقهم بالسماوات ألا وهي الطيور الجارحة. الآن هذه الطيور التي شاهدتها، نعم أنا شاهدتها يا أخي، ليست في مرة. من يتحدث معكم الحمد لله من مكارم الله توقفت عمرتي عند 2013 و2015، إنما قبل ذلك كنت بالسنة أعتمر مرتين وثلاث، وهذا كرم من الله تعالى. وكنت أشاهد هذه الطيور الجارحة في أعلى بيت الله الحرام وهي تطوف
لكن يعني ليست بالأعداد التي تفضل فيها كمن تحجب الشمس، ولكن أنا نقول هذه الطيور التي هي مخلوقات، وهي قد تكون بصورة ملائكة، وهم يأتون إلى بيت الله الحرام لأداء طواف الحج. نعم، يحجون ويصلون، وكل مخلوق مخلوقات الله له طريقته بالصلاة والسجود. لا تستغربوا يا أخوانا بالله عندما أرى الأخ الكريم قال لي: أبو فهد ما هو تفسيرك؟ أقول لهم: هذه الطيور جاءت من كل العالم في فترة الحج، وأنت تقول هذه من هذه الأيام، يعني ليست ببعيدة، قد تكون قبل فترة وقوف عرفات وشاهد تلك الرؤيا. أقول له: جاءت هذه الطيور سبحان الله الجارحة، لأن لا تختلط مع الطيور الجارحة طيور أخرى اسمها جارحة. لا تأمن الطيور العادية أن تكون ما بين الطيور الجوارح الكواسر، ولكن هذا جاء وقتهم وأسراب عديدة، نسور وصقور وطيور، فهم هذا وقتهم، ويطوفون حول بيت الله الحرام ويؤدون مناسك الحج والطواف. نعم يا أخي بالله، نعم. وعندما أنت تراهم بكثرة هكذا، كل سرب يأتي ويطوف السبعة أشواط، ومن بعد الشوط الثاني هكذا من الكم الهائل كل يؤدي ألا وهو طواف بيت الله الحرام بطريقتهم. الآن نقول: نعم، ليست مقتصرة على الطيور الجوارح، هناك أسراب من الغربان، وهناك أسراب من الطيور السنون. نحن شاهدنا في مكة المكرمة سبحان الله تعالى الطيور السنون التي لا تقف، عندما تطير لا تعلق رجليها على سلك كهرباء أو على عمود أو على مأذنة، فهذه طولها يعني منذ أول ما تطلع من هذا العش أي بيتها هكذا تفتر حول بيت الله الحرام وتطوف طواف، ويراها المصلي سبحان الله تعالى حتى تدخل إلى داخل المسجد حيث يصلي المصلون، ويرى طيور السنون بكثرة، وكل يصلي ويسجد ويحج حال حال مخلوقات الله. نعم، طيور السنون كذلك تصلي وكل شيء. نضيف على ذلك الحمام سبحان الله تعالى كذلك يصلي وكل شيء. وطير الحمام أي طيور مكة سبحان الله تعالى لا يمكن تجد، وهذا الكلام أن أي شيء من مخلفات الطيور الحمام بالذات يلقون بها على على صحن مكة أو على المكان المقدس، لا يمكن. وهي الطيور سبحان الله الوحيدة الحمام التي من الجنة، وهي ملائكة تطوف حول البيت وتزين هذا. لأن ماذا تعني الحمام؟ الطمأنينة للحجاج والراحة النفسية. وعندما نقول اليمامة والحمام أقرب شيء للإنسان من حيث الألفة، والطير يعني يؤمن على نفسه عند الإنسان حيث يروضه ويطعمه وكل شيء. هذا الحمام نعم، ويصلي كذلك. كثرنا من الناس صوروا كيف طار الحمام عند السجود، يجدون سبحان الله تعالى حال المصلين حول الصحن، ويضع رأسه هكذا ويأخذ مدة طويلة ويستغفر ويدعو الله ويصلي. كل يصلي على طريقته، حيث سبحان الله تعالى أعد الله تعالى لمخلوقاته كل يصلي ويسبح على طريقته. الآن لو نظرنا إلى ما هو بعد ذلك غير الطيور، الأشجار، هل الأشجار تنحني وتصلي ثم تدعو الله؟ نعم يا أخوان بالله، أشهد أن لا إله إلا الله. عندما ترى شجرة سبحان الله تعالى وأنت في أي مكان وهي منحنية، ويريد المزارع سبحان الله أن يأتي في عصا ويثبتها في الأرض لكي تستند عليها الشجرة العرق الأخضر، ولكن سبحان الله تعالى عندما يضع ألا وهي العصا ويربطها حتى يثبتها، لكن إذا ثبت الساق سيرى أن الغصون العلوية تنحني إلى اتجاه القبلة وتصلي، حتى النبات يصلي ويسبح. مخلوقات يا أخوان بالله كل يسبح بطريقته، ونحن الحمد لله لأن سبحان الله تعالى خلق كل شيء من روح. النبات روح، كيف روحه؟ ليش يعني كيف تنبت وكيف تدب فيها الحياة وكيف يثمر وكيف سبحان الله حتى من النباتات هكذا ذكرت بالزيتون ذكر وأنثى، وكل النباتات هكذا سبحان الله كل يتلقح. النحل ما هو علاقته بالتلقيح؟ عندما يأتي من شجرة إلى شجرة
وبعض الحشرات الطائرة تنقل اللقاح من شجرة إلى شجرة، وهذا كله بأمر الله. هذا الشيء أعد الله تعالى لمخلوقاته، كل له طريقته بأمر الله تعالى. نعم، الجوارح سبحان الله تعالى. الآن لسنا عندما تطوف هذه الطيور لا خوف ولا فزع ولا شيء ولا تشاؤم ولا شيء، لأن هذه الطيور حال كل الطيور. ليش أتت بهذه الكثرة؟ لأن هذا حان وقتها كدور، يعني اليوم الدوام على فلان، أو الدور يعني الدور الحمام وما قبل الحمام. نجد السنور وطيور كثيرة تأتي، ولكن النسور والجوارح لا تأتي معها خليط من الطيور، إنما يأتي هذا وقتها وهي تنفرد وهي تطوف سبحان الله تعالى إلى أن ينتهي كل سرب، ينتهي دور السبعة أشواط ويتجه إلى الأماكن الثانية. وهكذا الطيور لها طريقتها من حيث السجود والدعاء والاستغفار وكل هذه المخلوقات. الأسد ينحني ويستغيث ويصلي، وكما هو سبحان الله ينادي أنثاه، وهكذا ينفخ ويزأر ويقول، وكمان يتكلم مع الله ويستغيث. عندما يمرض الأسد لن يبقى إلا من يترجم ماذا يطلع من باطنه، حيث يستغيث الله ويطلب الله وهو على فراش الموت، وهو يتعذب ويتألم وينفخ ويزأر. هذه الطيور كلها والحيوانات أرواح، وكلها سبحان الله تعالى يعني تصلي وتعبد الله بطريقتها الخاصة. الآن نحن نكمل حلقتك يا أخي بأمر الله تعالى. هذا ما لدي وبإسماعيل، لا شؤم منها ولا شيء. كثير من الناس يقولون الجراد يا حكيم، كذلك الجراد يغزو بيت الله الحرام في أوقات معينة، وهناك من ألا وهو الجنادب التي هي أقل، التي تعمل صرع وسبحان الله صوت، يعني جندب يعني في البيت خارج البيت، عندما يأخذ ويصفر يعمل إزعاج سبحان الله تعالى للبيت الذي يدخله أو خارج البيت. ولكن الجنادب بالملايين كذلك تأتي إلى بيوت الله وتعلق على الجدران وفي أرض بيت الله الحرام وعلى ملابس أثواب المصلين. لماذا أتوا؟ هل هم شر؟ هل هم من أذى؟ كلا، أتوا ليصلون، كل على طريقته. الجراد سبحان الله تعالى كسائر المخلوقات، هن كثرن، الجراد والجنادب وكل شيء تراهم سبحان الله تعالى، لكن ما في شيء اسمه ضفادع تأتي إلى بيت الحرام سبحان الله وتصلي، لأن هذه المنطقة، لأن الجنادب عرفنا أنه طيور طائرة، ولكن عندما نقول ما هي معروف عنها ألا وبعض تعتبر من الحشرات، وهي سبحان الله تعالى هذه لا تأتي إلى هذه الأماكن سبحان الله تعالى، ولكن تصلي في أماكنها، الضفادع بالذات. نحن نريد أن نبين لإخواننا بالله، نعم الكل يصلي على طريقته، وذكرنا أن الهرر تختفي أيام الحج وتحج وكل شيء، وكل ما أسردته كل الطيور كل يأتي وقته وزمانه ويحج. هكذا سبحان الله تعالى من آخر الدنيا الطير سبحان الله تعالى، الطائر إذا كان في آخر أفريقيا يأتيها في ليلة ظلماء ويأتي إلى هذا المكان. وكما هو كل مخلوق يعلم أن اليوم الفلاني هو حج عرفة. ماذا تعني حج عرفة؟ نزول الحق على الأرض، حيث يشاهد مخلوقاته أمامه ويتباهى بملائكته ويقول انظروا يا عبادي ها هي مخلوقاتي كيف أتوني من كل فج عميق، من كل مخلوقاتي يعني يرجون له ومغفرتي والرحمة لهم. فسبحان الحق الذي لا إله إلا هو، ما جعل مخلوق إلا جعل له روح ويسبح ويذكر الله على طريقته الخاصة. الآن توكلنا على الله، لا يوجد ما يفزع أي إنسان، جراد، جنادب، طيور جارحة، أي شيء، كل أتى إلى هذا البيت ليس لإيذاء المسلم. سبحان الله تعالى، هذا المسلم قد يقول يفتكر الإنسان أن هذه الجنادب تأذي، بالعكس الجنادب إذا دخلت تصلي حالك من حالة، لا تكش ولا تقتلها ولا ترش عليهم مبيدات، تأخذ شوطة وتمشي على طول. الدولة جاءت في مبيدات حشرية وهذا لا يجوز، لأنها هي تأخذ دورها وتختفي من هذا المكان من حيث أتت. وهذا الشيء سبحان الله تعالى سخر لمخلوقاته كل يصلي ويذكر الله ويعبد الله على طريقته الخاصة. الآن هذا نكتفي بارك الله فيكم وننتقل إلى الرؤيا التي شاهد السيد أبو إسماعيل
ما هي قصة من رآهم هكذا في بلده يخرجون من مستنقع من طين وهم عراة ويستغيثون ويستنجدون بالله ويطلبون النجاة من الوحل. الوحل العذاب، الوحل العذاب ما بعد عذاب. قد تكون هذه القرية، قد تكون هذه المنطقة التي هي سبحان الله فيها من الصبخ والطين، وعندما يخرجون البشر من خليط من نساء واطفال، وتقول بكمية كل يخرج يستغيث وهم عراة بهذا المكان. فهذه المنطقة والله أعلم قد يكون الناس من فيها سبحان الله ليسوا مستقيمين بالحياة، وهم يعني على درجة من الإلحاد، وعندهم من الأشياء المبيدات، الأشياء التي لا ترضي الله، وهم كمنطقة لا قدر الله تعالى منبوذة في هذه المدينة التي خرج منها هؤلاء الناس الذين يخرجون من الصلصال ألا هو الطين ويطلبون النجاة، وهي سبحان الله قد تكون عذاب لهذه البلاد، هذه المنطقة. ولا نريد أن دائما نحن نقول بأمر الله تعالى هذه الأحلام المفزعة ما يجب أن يعني الإنسان يقر فيها ويقول نعم شاهدتها ولكنها فزعتني. إذا شاهدت أي رؤيا فيها من الفزع هكذا لا تقصها على أقاربك واتركها، لأنها تكون من فعل الشيطان، لأن من يلجأ إلى هذا الشيء ويخرج من الوحل كمن هو عذاب فهذا بفعل الشيطان. ونقول نسأل الله تعالى الرحمة لعباده وأن يوفقنا وإياكم. والحقيقة الحلقة أخذت قرابة الثلث ساعة حتى يكون فيها متسع من الوقت. أرجو من أحبتي وأخواني بالله من يشاهد حلقاتي أن يضع لايك واشتراك، وأن يعمم هذه الحلقة إذا وجد أن منها فيه من الاستحسان فليكن. بارك الله فيكم وعليكم. نحن لا نتقاضى شيء من اليوتيوب، حرام علينا. أنا الآن بالأمس شيكت على حسابي وجدت 700 حوالي 72 حلقة، أي اقتربت من 800 حلقة، والحمد لله تعالى مخزون جيد، لأن فيه من الشيء الكثير من بركات الله تعالى ودعاء أحبتنا بالله من يدعون لنا بالخير، وهي تسجل في ميزان حسناتنا. هذا ما لدينا، ونقول لك يا أخي بالله توكل على الله. رؤياك ما يوجد فيها شيء إن كان من الوحل، هذا لا تخلو الدنيا. كل البلاد العالم، كل منطقة هكذا البيئة، كل مدينة في بلاد العالم، كل مدينة فيها بيئة، إما بيئة شذوذ، إما بيئة انحلال، إما بيئة فساد، أو بيئة صالحة، وهكذا لا تخلو. هذه تعني الطينة البيئة التي يعيشون فيها هذول الأقوام، وسبحان الله تعالى لا نعرف ما هي تفسيرها أكثر من ذلك، إنما علم الله. وفقنا الله وإياكم لما فيه الخير. نستودعكم يا أخوانا بالله. أسأل الله تعالى مع ختام هذا اليوم ألا هو اليوم الرابع من عيد الأضحى المبارك، اللهم عيدها علينا وعليكم وعلى المسلمين والمشاهدين أجمعين، على الجميع بالخير واليوم والبركات، ويبلغنا إياه بالأعوام القادمة. وتغيرت حال الناس، من هم في ضيق وقد فرج الله عنهم، من لهم عزيز فقدوه فليترحموا عليهم، ونترحم على موتانا وموتى المسلمين. نسأل الله تعالى أن يعودوا حجاج بيت الله الحرام كل إلى بلده سالما غانما، ومعه بأمر الله تعالى شهادة من الله تعالى بأني يا عبدي غفرت لك. وتوكل على الله ولا تعود لذنوبك وأخطائك، لأنه كل من يعود إلى ذنوب وأخطائه كمن لا حجة له. لا تقول لي بين الحجة والحجة أغسل ذنوبي، هي حجة واحدة. ولا تقول السنة الجاية راح أجدد والسنة الجاية راح أعتمر وأسقط هذا الحدث أو أسقط هذا الشيء، لا يجوز. العمرة واحدة، العمرة كفارة ما بينهما، إنما الحجة يسقط كل شيء عنك كما ولدته أمك. ولكن تذكر أنك الآن تريد أن تغير من سلوك حياتك لما هو أحسن لمرضاة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بخير أحبابي.